ليش؟ احسن ذكرت كيف. شباب نزل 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 نزل، روح كمان كمان بس. يلا يا عمو، يلا يلا، جيتك يا عمو، جيتك جيتك جيتك. تعي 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 تعي. روح برا، روح برا، روح برا، روح برا. روح لبابا. شوف شوف. وسنة البنت الثانية هي فوق. يلا ما في شيء، ما في شيء. قطر الدب كان ضيق، يعني صار 20 سم او 15 سم، احسن تخطيط. حاولنا اكثر من ثلث ساعة نروح احسن تخطيط او نجيب حد ياخذنا احسن، فدلونا في جب ثاني نفر على الجب هذا، ورحنا هنيك. طبعا بعد محاولة فتنا على الجب، واول ما طلعنا نزلنا على الجب، واول ما وصلت على الجب كانت البنت خايفة على تبكي. دخلوا على السريع وجابوا الطفلة الحمد لله بخير، هي طلعت الحمد لله بصحة جيدة وهي هي.